انجح مع ميدزو. 1200 تونسي وتونسية يخدموا اليوم في ميدزو اللي تم اختيارها واحدة من أفضل 5 شركات نجم تخدم فيها في تونس، best place to work. ميدزو تونس هو مركز نداء، حاضرة معنا منه اليوم حنان بنتيلي، formatrice transverse، اللي باش نحكيو معاها على ما يقال على أنه مراكز النداء وميدزو هي من البلايص اللي فيها برشا خدمة وسوايع على طول النهار. هي شنو رايها فيها الهدرة؟ مرحبا بيك حنان. عايشك، مرحبا بيكم الناس الكل. مرحبا حنان. الفكرة الرائجة على مراكز النداء بصفة عامة وانتم منها من الكبارات اللي موجودين فيها في القطاع، أنه يعني خدمتها عذاب، برشا خدمة، تعب كبير، سوايع على طول النهار. شنو رايك في الفكرة هذه؟ باهي، برشا عباد كي تقول برشا سوايع برشا خدمة donc برشا stress. Oui. الحاجة الباهيه اللي ريتها في ميدزو c'est que صحيح فما stress موجود في اي خدمه، mais par contre il y a tellement d'événements، معناتها d'activités، يعملوا لنا برشا des jeux، des challenges، معناتها l'environnement social ياسر حلو. Du coup كي تتعب تلقى كيفاش tu récupères. فرهد شوي. برشا. باش نعطي واحد من les exemples، c'est qu'à un certain moment جابوا لنا des kinés sur place. Eh oui. مساجات معناها. مساجات sur place. Du coup تنجم تخرج تمشي، مش تخرج معناتها sur place، تخرج من ال position نتاعك وتمشي تعمل massage، en plus massage médical. Du coup فما un équilibre en fait، خاطر اي خدمة في الدنيا هذه. يعني يحب يقول c'est vrai، مش ماكش قاعدة تقول لا راهو ما فماش وخدمه مرتاحه. C'est vrai que c'est un travail اللي يتطلب مجهود واللي فيه تركيز، mais راهو en parallèle il y a un environnement محطوط باش يخفف عليك شوية الاثار هكا. Absolument، اكيد هذه حاجة اللي انا peut-être ما شفتهاش، خاطرني انا كنت نخدم في environnement لا علاقة ب les centres d'appel. Donc انا خدمت 10 سنين في plusieurs entreprises، كنت auditrice، كنت je me déplace من entreprise ل entreprise، مشيت في شركات، في des assurances، partout في تونس. الحاجة اللي ريتها في ميدزو اللي هي حاجة مميزة je trouve، c'est l'environnement social. معناتها contrairement aux entreprises اللي كنت نمشي لهم، اليوم كي راه العباد déjà راه des familles، راه برشا علاقات حلوة على الاخر، راه العباد حتى sur le plateau معناتها تلقى العباد الكل تضحك لبعضها، العباد الكل متفرهده. الحاجة الاخرى معناتها اللي ما سمعتهاش uniquement معناتها من العباد les collaborateurs de ميدزو، mais من les externes كيما les kinés اللي جاونا، قالوا لي معناتها لاحظنا اللي في ميدزو عندكم énergie autre que dans d'autres sociétés. Excellent. Donc ça fait très plaisir d'entendre ça. Excellent. ممكن هذه من الأسباب اللي خلت أنه يتم اختيار ميدزو تونس واحدة من les best place to work في تونس. شكرا ليك حنان بنتيلي. عايشك. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. انجح مع ميدزو.